السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نحب نرد على زوز اللي قالوا عن اللي هما زين العابدين المستوري وطارق في برنامج The Show في مع صابرين بن معاوية. قال اللي سندريلا اتفرجوا عليه كان ثلاثة من الناس، يسرى وزوجها وسناء باب القاسم. حاب نصحح لك معلوماتك يا سي طارق، اللي راهو في بالك اللي لالا سندريلا عاملة أكثر نسب مشاهدة، أكثر حتى من تيتانيك، باش تكون في علمك. يا ودي فاش تحكي يا ودي؟ شبيك يا ودي؟ على ذاك يا ودي عمل عملاق، يا ودي يا ودي عمل عملاق، اقسم بدين الله العلي العظيم اللي ما عمل غول اصلا. يا ودي سونيا بن بالقاسم يا ودي راهي منتجة وممثلة غولة ومنتجة غولة. ودي شبيك تحكي؟ فاش تحكي انت؟ فاش تحكي انت وفاش تقول يا ودي؟ تقييم ولاك يا ودي، شبيك تحكي في الكلام هذا؟ هذا خاطرك غير منها. انت مثلت، انت ما تكش حتى مسلسل، لا يا ريتك لا ممثل، لا يا ريتك لا اعلامي، لا يا ريتك لا منشط، لا ريتك حتى شيء، ما ريتك حتى شيء. كان chroniqueur معناتها في برنامج The Show وكهو تاع مصر. يابس فاك البلاصة هذيك ما باش تقرقش منها خلاص. وامل التابع على يمينك ويسرى منها على يسارك وانت قاعد في وسطهم. الله الله يا ربي يشفيك وبرا، اقسم بالله العظيم انت راك انسان تعب ياسر في حياتك. هذا deux. نحب نجاوبك زياد زين العبيد المستوري اللي قال الكلام اللي قالته سونيا بالقاسم راهو عيب. علاش الزين؟ على خاطرها متفوق عليك ونجح اكثر منك. يا زين يا زين يا زين يا زين. اخدم ترى، اخدم، اعمل كيفها وولي منتج حتى انت، واعمل معناتها مسلسلات كيفها. يا زين يا زين يا زين يا زين يا ممثل. الله يقصد الله ايش يهبل والله. بالله انا حابك تعمل يا رب تسمي لي المسلسلات اللي مثلت فيها. يا زين يا زين يا زين يا زين. برا ربي يشفيك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالله نحب نوصل message، اي واحد راه بيحتاج مع سونيا اليونسي ولا اي واحد بيحتاج مع الممثل انا نحبه، انا مش هنرد عليه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا زين يا زين يا زين ممثلة. السلام عليكم.